Hi، أنا هلا. أصحابي كانوا يعيطولي نجمة الكينوا، شحرورة الخضرة. أنا آكل شي طيب؟ No no، مش مرتاحة. كنت شوي مهووسة بال sport، 3-4 مرات بالنهار أو بنهار، بس هيدا كله كان قبل ما اكتشف زيت غندور المكرر مرتين. صار الأكل أشهى وأخف كمان. مع زيت غندور صحة صارت صحتين.